الوزن تاعك راه زايد بزاف والطبيب تاعك قال لك لازم تنقصي فيه لانه هذا الشيء بدا يشكل خطر على الصحة تاعك، وانت على بالكي بلي لازم تغيري العادات تاعك وبلي النشاط البدني والاكل الصحي هما الصح. بصح الريجيمات القاسية صعيب باش تواصلي فيهم، و sport المكثف ماشي دائما تلتزمي به، وماذا بيك حاجة معاهم اللي تزيد تعاونك. وهنا وين يجي دور كارني سليم، اقوى مسرع لحرق الدهون، حل فعال وسهل اللي راح يعاونك تخسري الوزن تاعك بنفس المجهود بنتائج اسرع وطريقه امنه. علاش؟ لانه يحتوي على مكونات قوية اللي راح يخدموا مع بعض، كيما la L-carnitine et la guarana، زوج من افضل حوارق الدهون في العالم، اللي راح يحرقوا الدهون بسرعة وفي نفس الوقت يحولوها الى طاقة جاهزة للاستعمال طوال النهار، بالاضافة الى myo-inositol et la choline اللي راح يذوبوا الدهون تاع البطن، الارداف والافخاذ، وفي نفس الوقت راح يمنعوا تراكم الدهون الجديدة في الخلايا. وزيد فيه le Fibrosol اللي راح ينقص لك الشهية تاعك ويعاونك باش تلتزمي بالريجيم بلا جوع. وزيد غني بالمعادن والفيتامينات كيما الزنك، la vitamine C et B، اللي راح يعوضوك ويحافظوا على الطاقة تاعك. طريقه الاستعمال تاعو سهلة بزاف. عندك النهار اللي ما ديريش فيه sport تشربي un sachet le matin à jeun، والنهار اللي تروحي تتريني عندك un sachet le matin et un sachet 30 minutes avant la séance تاعك. كارني سليم راه disponible في كاع les pharmacies اللي متواجدين في الولايات عبر التراب الوطني. En plus de ça، تقدروا تكوموندوه en ligne وتوصلكم la commande حتى لباب الدار avec une livraison gratuite.